الصبايا، وهي طلبيتي من شركة أوروبا وصلت. هلا راح افتح الطلبية وورجيكم اياها. الصبايا اللي بتحب توصي من شركة أوروبا، عن جد بنصحك توصي من منتجاتها، لأنه بيجوا عندهم الداخليات وهيك شي كله قطن 100%، وما بتندمي لما بتوصي من عندهم شي. عن جد بضاعتهم كتير كتير حلوة وكتير عجبتني. اللي حابة توصي من عندهم تتواصل معي، أنا بسجلها بالشركة وبساعدها كيف توصي. هي هي الطلبية، بدي طالعهم وورجيكم شو وصلني من عندهم. وهيك أنا فتحت الطلبية، هدول هن الداخليات، قطنيتهم عن جد ممتازة 100%، وفي عندهم منظفات كمان. عن جد قماشاتهم ممتازة، المقاسات كلها بتجي مكتوبة مع الكود تبعيتهم، وفي عندهم عطورة وشو ما بدكم صبايا. وهذا كمان كريم بدي افتحه وورجيكم اياه. هي صبايا علبة الكريم، والكريم هاد هو عن جد منتجاتهم كتير كتير حلوة، بيجوا مغلفين منيح، قماشهم كتير حلو. وهدول الكورسات اللي وصلوني، عن جد بنصحكم توصوا من عندهم. هيك شوفوا مغلفين للمنظفات كمان مشان ما يصير لهم ضرر. وهي الفاتورة اللي وصلتني كمان. عن جد كل مين بده يوصي من شركة أوروبا يتواصل معي لحتى ساعده يسجل بالشركة. عن جد كتير كتير حلو لبسهم، وعندهم مكياجات وشو ما بدكم في عندهم، كل شي موجود.